الله تعالى وبركاته. بمناسبة عيد مولد النبوي الشريف أهنئ الأمة العربية والإسلامية بهذا العيد، أعاده الله علينا وعلى الأمة العربية والإسلامية بالأمن والأمان والصحة والعافية إن شاء الله يا رب. اليوم إن شاء الله غادي نقدم لكم واحد الحلوى تقليدية مغربية ديال زمان، وهي الغريبة البهلة، اللي كتكون بمقادير جد بسيطة وسهلة في التحضير. واللي بغى يعرف المقادير وطريقة التحضير يتابع هذا الفيديو وشكرا. ديال الغريبه البهله كنحتاجو هنايا، عندي هنا واحد الكيلو ديال الدقيق الابيض، عندنا الخماره عندي هنا 15 غرام، وهنا غادي ناخذ منها عندي هنا واحد النص ديال 15، واحد 3 الخمارات ديال المغرب 7 غرام، يعني واحد 20 غرام ديال الخميره الكيماويه بيكن باودر، جوج كيسان ديال الزيت، جوج كيسان ديال علبه ديال السكر، كاس ديال الجنجلان، واحد المعلقه تاع الشمر ولا تاع النافع، واحد ربع معلقه تاع القرفه، وهذا اختياري اللي ما بغاش يديرها ما يديرهاش. وكذلك عندي واحد رشه ملح، وعندي 250 ناخذ من هذه فيها 500 غرام، ناخذ منها النص 250 غرام ديال الزبده. ملي حمرت الجنجلان او السمسم غادي نطحنو او غادي غير نهرمشو في هذا المطحنه الكهربائيه باش تعطينا النسمه ديال الجنجلان. ولكم الاختيار، الا كنتو ما بغيتوش طحنوه تقدروا ما طحنوش. وكذلك النافع او الشمر حتى هو طحنته واحد شويه. ناخذ هذه الزبده كنزيدوا عليها السكر، وغادي ندوب شويه داك السكر شويه هذه الزبده. غادي نزيدو رشه ملح، غادي نزيدو جوج كيسان ديال الزيت وغادي نخلطو مزيان. وغادي نزيدو ربع معلقه ديال القرفه، وكذلك داك النافع او الشمر، ونزيدو السمسم الجنجلان، وغادي نخلطو الجميع. نخليكم مع الصور.
في البداية أنا ما درتش الدقيق كامل، كنعرفوا بأن الدقيق بعض المرات كيشرب وبعض المرات لا. غادي نضيف كل شيء الدقيق اللي باقي ليا، وغادي نبقى ندلك مزيان حتى العجين تقدر تجمع ليا، ونقدر ندير بها كويرات صغيورين باش نصوب بها هاد غريبة. نخليكم مع الصور. طياب ديال غريبه خصنا نردوا لها البال مزيان. انا عندي هنا الفران ديال الضوء كيشعل من الفوق ومن التحت. رديت اللاطه ديالي من الفوق وشعلت عليها غير من الفوق، ولكن المشكل اللي عندي انا في الفران يعني ما مرتفعاش الحراره من الفوق. يعني خاصني الا بغيت نحمر الكاطو ولا اي حاجه خاصني ندير لها الماكسيموم 250 درجه. داكشي علاش خاصكم تردوا البال مزيان على كل واحد وفرانو. شعلت لها من الفوق حتى تحمر من الفوق كما كتلاحظوا، عاد باش غادي نهبطوها لتحت باش تحمر. خرجوها من الفران، ما خصناش نحركوها ولا نهزوها حيت غادي تفرتت لنا كامله. نخليوها حتى تبرد تماما عاد نقدو نجمعوها. خوتي وحبابي، هذه هي غريب البهلة ديال الأزمان، سهلة في التحضير وبمقادير جد بسيطة. كنتمنى إلا جربتوها وعجبتكم ما تنسونيش باش ديروا لي جيم وتبارطاجيو مع الأصدقاء ديالكم. ولا كنتو مازال ما تشاركتوش في القناة تشاركوا فيها بالضغط على زر الاشتراك، صابوني سبسكرايب، وما تنساوش باش تفعلوا الجرس. وشكرا على المشاهدة.